ريفيو من العيار التقيل قوي النهارده، وهو لاجمد اكلات جربتها في اسكندريه لسنه 2024، واكلات من الشرق والغرب، وهيبقى ريفيو دمار يا اخواتي. فاللايك بتاعك الحلو وما تكسلش، ومتابعه لاخوك توني عشان يوصلك كل جديد. والاهم من ده، ندعي لكل اخواتنا في كل مكان ونذكر الله، وتعالوا نشوف مطاعم اسكندريه بتقول ايه. اول مكان ما ينفعش تفوت الفطار فيه وهو كبده عم امين الموجود في محطه الرمل، والسندوتشات عنده ما يتشبعش منها. تطلب سندوتش كبده كده بيتعمل ليك اوردر باي اوردر، يعني الساندوتش هيجيلك سخن مولع، وبيكون التحبيشه بتاعته عالميه. تاني مكان هو بابا دوقني، اكبر ساندوتش بطاطس سوري في مصر، ولو قلت له اتوصى مش بعيد يكتب لك المحل باسمك كمان. ساندوتش بطاطس سوري بالحجم والكميه دي ب 30 جنيه، لا طبعا عظمه العظمه، بس استحمل بقى تخمه البطاطس عليك يا حبيبي. تالت مكان وهو واحد من اشهر المطاعم في اسكندريه، وهو البان سويسرا الموجود في شارع بورسعيد، تحديدا كامب شيزار، ومن الاماكن القليله اللي بشوفها ما شاء الله زحمه على طول. اشهر اطباقه الميكس فراخ، بيكون شيش على ستريبس على فاهيتا بالجبن المشكله بتاعته، عالميه خطير يا اخواتي، وحقيقي طبق يستاهل تروح له مخصوص، وكل نوع فراخ بيقول حكايه. رابع مكان معانا وهو بيتزا نور، وتحديدا هتاكل منه احلى كريب من ايد الساعي، وبيكون بمزاج ومتروق عليه من غير ما تقول. ولا الفطير عندهم خصوصا البازوكا بيبقى جمدان. خامس مكان معانا هو مشويات جدو، اللي اتشهر بسرعه جدا في اسكندريه، ومميز بسندوتشاته اللي بتكون قيمه مقابل سعر، زي مثلا انك تطلب سندوتش كفته ب 30 جنيه، ده عظمه العظمه. بس الشيش بتاعه هو في حته تانية حرفيا، بيكون وراك وخطير قوي، بس اطلبه بالطحينه لان صوص الرانش مش الطف حاجه وبيضيع طعم الشيش بالنسبه لي. اخر مكان معانا بقى يا اخواتي، والكواليتي بتاعته في حته تانية حرفيا، ويستاهل حقيقي لو سافرت اسكندريه تروح له مخصوص، وهو العتره، خصوصا سندوتش الاو مشروم. سندوتش كده غرقان في الجبنه والمشروم، كواليتي لحمه كمان دمار في الخيال حرفيا. وعايز اعرف رايكم بقى، ايه اجمد المطاعم اللي بتحبوا تاكلوا منها في اسكندريه؟ بس كده يا اخواتي، ده كان ريفيو النهارده. ما تنساش اللايك بتاعك والمتابعه، مش هتخسر اي حاجه، دوس زرار المتابعه عشان تشوف كل جديد بيوصلك من اخوك التوني. والاهم من كل اللي انا قلته ده بقى، نصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام، ونذكر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بحبكم في الله يا اخواتي، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.